إذن السلام الله عليكم أصدقائي ومتتبعي قناة سكولا توب. اليوم غادي نشوف معكم درس أسبقية في الحساب لي زوبيراسيون بريوريتير. الناس اللي ما كيعرفوهمش مزيان اليوم غنديروا واحد 4 أو 7 ديال الحالات اللي تبعهم راه غادي يفهم مزيان. إذا حاول أنك تتبع معايا لوكور حتى الآخر. إذا الحالات اللي عندنا من أ حتى الأش، إذا كلهم غادي نشوفوا الحالات، كل حالة وعلى حدة كيفاش كتكون الأسبقية ديال الحساب، يعني جميع المستوى ديال العمليات. ولكن هادشي إن شاء الله راه غادي نشوفوه بعد الفاصل. وما تنساش أنك دير لنا واحد لايك تحفيزي للقناة. إذا عدنا لكم أصدقاء ديالي وغادي نبداو بأول عملية. إذا عندنا 8 ديال لي زيكزامبل. الإكزامبل أ ناقص 18 قسمة 6 مضروبة في ناقص 8. إذا أنا كنلاحظ هنا بأن عندي في هذا الكالكول نا با دو بارونتيز انديكي دون سو كالكول. إذا ما عنديش لي بارونتيز يعني جوج ديال الأعداد. أشنو كندير؟ كنقلب على لا بريوريتي دو كالكول، كنعطي الأسبقية للقسمة والضرب. إذا كنشوف العمليات ديالي كنلاحظ بأن عندي لا ديفيزيون وعندي لا مولتيبليكاسيون. إذا هنا في هذا لوكا ما كاينش اسبقيه لشي وحده في لي زوبيراسيون، ولكن كندير الكالكول ديالي دو غوش فيغ لا دروات. اذا جو انفيكتوي لي زوبيراسيون لو غوش فيغ لا دروات. اذا نسبق لو غوش فيغ لا دروات. اذا غنسبق القسمه هي الاولى، من بعد غنسبق الضرب. اذا في هذا لوكا باين، يعني غندير ناقص 18 قسمة على 3 كتعطيني هي ناقص 3 مضروبة في ناقص 8 كتعطيني هي زائد 24. كنظن انه مفهوم. غنمشي للاكزومبل الثاني. اذا بي 7 ضروبه. اذا هنايا كنلاحظ ان 7 مضروبه بين قوسين. اذا عندي لي بارونتيز. اذا هنايا في هذا لو كالكول لي بارونتيز انديكون ان كالكول بريوريتير. اذا كنسبق لي بارونتيز هما الاولين، يعني كنحسب وسط لي بارونتيز. مفهوم؟ اذا ملي كنحسب وسط لي بارونتيز كيعطيني واحد العدد اللي هو الجمع ديال العددين. من بعد كيولي عندي ياش الملتيبليكاسيون. اذا في لو كالكول كندير لا ملتيبليكاسيون ديالي وكنحصل على لا ريزولتا فينال. مزيان. اذا غنمشي ليكزومبل الثالث. اذا هنايا الثالث اش كنلاحظ بان ما عنديش لي بارونتيز. اذا في هذا لو كالكول il n'y a pas de parenthèse indiquant. اذا ما عنديش لي بارونتيز. اذا شنو عندي؟ غادي نشوف لي زوبيراسيون اللي عندي البلس ملتيبليكاسيون وعندي لاديسيون. اذا هنايا كنصب يعني on effectue en priorité les multiplications ou les divisions avant l'addition et soustraction. اذا دائما كنسبقوا الضرب والقسمه على الجمع واش هو الطرح. اذا عندي هنايا عمليه الضرب غادي نسبقها هي الاولى وكنخلي الاعداد كما هي. اذا هنايا منين ما كيبقاش عندي كندير العمليه كيبقى عندي شنو؟ الناقص والزائد. في الحاله ما عنديش في لاصوم الجبريك عندي دوكا طريقه، اما نحسب من اليسار اليمين او لا نجمع لي بوزيتيف بوحدهم والنيجاتيف بوحدهم كما وريتكم في اول فيديو ديال لاصوم الجبريك. واللي ما شافش الفيديو الاول راه يطلع لك الرابط الفوق وتفرج في الفيديوهات ديال الشرح، لان هذه سلسله مرتبطه. اذا الا بغيتي تفهم مزيان لو كور انا كننصحك بهذه السلسله. اذا هنايا اما كان اون بوغي كالكولي اوسي اون روغروبون لي نومبر بوزيتيف و نيجاتيف، هي الطريقه اللي قلنا، او لا طريقه كان ابليكيو لا ميثود كونسيستون ا افيكتوي لي اوبيراسيون دو غوش فيغ لا دروت. يعني كنحسب بلوغاش هو الاول، ابري كنكمل الحساب ديالي مع سي باش نحصل على لا بون ريزولتا ديالي. تري بيان. دونك غادي نمشي للكالكول نيميرو 4. دونك هنايا اشنو كنلاحظ؟ كعندي لي غيومي. عندي لي غيومي قالوا لي لي كروشي انديكون ان كالكول بريوريتير. صافي مزيان واخر. اذا غنبدا بهم هما الاولين، هادو اللي عندي لداخل غادي نبدا بهم هما الاولين. اشنو كنديرو؟ à l'intérieur de crochet la division est prioritaire sur l'addition. اذا كنسبقوا في لي كروشي كنسبقوا القسمه كنسبقوها على اش؟ على زائد. مزيان. اذا كنسبقوا القسمه هي الاولى 12 قسمه على ناقص 3 كتخرج لي ناقص 4. مازال انا عندي لي كروشي، مازال غنحسب وسط لي كروشي. اذا اون افيكتيون بريوريتيرمون لو كالكول اونتر كروشي، يعني تنسالي مع لي كروشي عاد نمشي الملتيبليكاسيون. اذا كنصاوب لي كروشي كتعطيني 7 ناقص 4 هي 3. من بعد كان افيكتوي
ياش البرودوي ديالي اللي هو ناقص 3 مضروب في 3. غادي نمشي دابا للعملية الاو. عندي الاو هنا كنلاحظ بان عندي لي بارونتيز. اذا فهاد لو كالكول لي بارونتيز انديكون دي كالكول prioritaires. اذا غادي نسبقو الكالكول entre les parenthèses. On peut remarquer que comment ces parenthèses ne sont pas imbriquées. On peut effectuer le calcul en même temps. اذا هنا بما انهم à l'intérieur، بما ان هاد لي بارونتيز مفارقين، راه غادي نديرو الكالكول ديالنا في نفس الوقت، ماشي غادي نخدم هادي بوحدها وهادي بوحدها، لا غادي ندير هادي وهادي في نفس الوقت. اذا غيولي الحساب ديالي هو 25 زائد 7 مضروبه في ناقص 7. هنايا كنشوف لي زوبيراسيون اللي موراها كنلقاها هي الضرب. اذا لا ملتيبليكاسيون هي اللي عندها حق الاسبقيه على لاديسيون. اذا كنسبقها هي الاولى، من بعد كنحسب الحساب ديالي تيركيلي باش كنحصل على لا ريزولتا فينال. غادي نمشي فين وصلنا الاف. مثلا غنجي للاف كنلاحظ في العمليه ديالي عندي ياش لي كروشي. اذا في هذا لو كالكول كيكون عندي لي بارونتيز امبريكي دون لي كروشي سون بريوريتير. اذا كنسبق لي بارونتيز اللي هما وسط لي كروشي هما الاولين. اذا كنحسبهم، من بعد كنبقى مع الاعداد اللي وسط لي كروشي حتى نسالي الملتيبليكاسيون، لان الملتيبليكاسيون بريوريتير على سوستراكسيون. اذا هنا لانتيريور ديال لي كروشي عندنا لا ملتيبليكاسيون اي بريوريتير سور لا سوستراكسيون. اذا كنسبقوها هي الاولى، كنحسبوها كتعطينا 24. 24 كنقصو منها 9 باش نحيدو لي كروشي. كنحسبو هنا اون افيكتيون بريوريتيرمون لو كالكول باش نحيدو لي كروشي. كنحيدو لي كروشي ديالنا، كتبقى لنا لا ملتيبليكاسيون فينال، كنخرجو لا ريزولتا. غادي نجيو للجي. ملي كيكون عندي لي نومبر فراكسيونير كيفاش يمكن ليا نتعامل معاهم؟ عندي 4 ناقص واحد العدد اللي هو فراكسيونير ناقص 7. اذا هنا شنو غادي ندير؟ قالوا لينا هنا كنلاحظ بان دون ان كالكول دو سو تيب، يعني من هذا النوع هذا، عندنا اون دوا بريوريتيرمون افيكتوي لي زوبيراسيون ديال النوميراتور وديال الدينوميناتور ديال ليكريتور فراكسيونير. يعني كنحسبوا هذا المجموع باش نردوهم عدد واحد، عدد كسري واحد. يعني يبقى لينا هو 20 على ناقص 8. من بعد كيبقى العدد كسري واحد، شنو كندير هنا؟ اون فراكسيون اي ايغال او ريزولتا دو لا ديفيزيون. يعني ملي كتكون عندنا واحد الكسر يعني راه عندنا لا ديفيزيون، يعني كنسبقوه هو الاول هنايا. دونك سيت اوبيراسيون اي بريوريتير، يعني كنسبقوها هي الاولى، عاد كنمشيو لاعداد اخرين. اذا كتعطينا هي 2 ناقص 2.5. من بعد كتولي عندنا بلي بارونتيز، خاصنا نحيدو سامبليفيكاسيون. هضرنا على ليكريتور سامبليفي، راه شفتوها في لو كور الاول اللي وريتكم. دخلوا لو كور الاول باش تشوفوا، كاين اللي مازال ما شافاش يشوفها. من بعد ملي كنديروا ليكريتور سامبليفي كنحسبوا الكالكول ديالنا، سواء غادي نديروا روغروبمون ديال لي بوزيتيف بوحدهم والنيجاتيف بوحدهم، سواء كنديروا لا غوش فيغ لا دروات، حيت عندي هنايا لاديسيون عندي سيستراكسيون. هاهما هنا درنا في هاد لو كا اون ابليك لا ميثود اما ديال لي زوبيراسيون لا غوش فيغ لا دروات، اولا كنديروا روغروبمون ديال لي نومبر بوزيتيف بوحدهم وديال لي نيجاتيف بوحدهم. اذا كتبقى ليا لا ريزولتا فينال ديالي هي هادي. اذا غادي نمشي لعند اخر عمليه. ديال العمليه عندي كنلاحظ فيها دي كروشي وفيها دي بارونتيز كاينين على الانتيريور ديال لي كروشي. اذا هنايا كنسبقو دائما ياش لي بارونتيز وكنسبقو لي بريوريتي ديال الملتيبليكاسيون اللي كاين وسط لي بارونتيز. كنبقى غادي وانا كنحسب. اذا ملي كنحيد لي بارونتيز كنحسب هذا العدد كيبقى لي 4. اذا ما بقاش عندي لي بارونتيز ولكن ولاو عندي ياش لي كروشي. اذا مازال لي كروشي هو دون لي كروشي عندنا اون بو افيكتوي سيمولتانيمون لو كالكول دو كاري اي دو بريوريتي. اذا في الكروشي ملي كيكون عندي واحد الحساب كنحسبو يعني متتاليا، يعني نحسب هادي مع هادي يعني في نفس الوقت. كتعطيني 5 هي أس 2 هي ناقص 5 في ناقص 5 كتعطيني 25، وناقص 5 في 4 هي 20 لأن عندي الإشارة متعاكسة. إذا هنا لي كروشي
كنإفيكتيو ليكريتور سامبل ديال موان 20 كنحيدها، ومن بعد هنا كنحسب حساب عادي باش كنحيد ليك خوشي ديالي. ابري كيبقى 10 ناقص 5 كتعطيني لا بون ريزولتا فينال. اذا هادشي اللي كاين، هاد لي وي اكزامبل بور ميور كومبروند لي بريوريتي دو كالكول، شوفوهم مزيان. وديك الساعه اللي ما فهمش شي واحد شي حاجه راه الواتساب يكتب ليا صافي. اذا هادشي اللي كاين، خليتكم على خير، تهلاو فراسكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.